السلام عليكم ورحمة الله لكل المشاهدين الكرام. سجلنا ارتفاع في سعر الأورو في السوق الموازي، راح نقدم لكم سعر اليورو اليوم في الجزائر سكوار 5 مارس 2023 بالجزائر العاصمة سوق سكوار، ومن بعدها في بقية الولايات السوق الموازي. ادعمونا بلايك واشتراك حتى يوصلكم كل جديد، واللي عنده إعلان بيع أو شراء أو يعرف السعر في ولايته يكتب لنا في التعليقات ويذكر الولاية حتى يستفيد الجميع من كل الولايات وراهو مشكور. نبداو بالأسعار في سوق سكوار بالجزائر العاصمة. دار سعر 100 أورو اليوم في سوق سكوار 2,230,000، يوصل حتى 2,240,000 للمبالغ الكبيرة، 5000 أورو فما فوق. أما البيع يبيع لك 100 أورو 2,250,000 حتى 2,255,000 للمبالغ الكبيرة. أما في بقية الولايات كاين بعض الارتفاع، راح نخبركم بالأسعار في نهاية الفيديو، تابعونا الأخير ودعمونا بلايك. الدولار الأمريكي دار 2,090,000، أما البيع يبيع لك ب2,130,000. البوندا الجنيه الاسترليني دار 2,490,000، أما البيع يبيع لك 100 باوند 2,510,000. الدولار الكندي دار 1,500,000، أما البيع يبيع لك 1,520,000. أما في بقية الولايات السوق الموازي سعر الدينار التونسي دار 630 والبيع ب650. أما سعر 100 دولار أمريكي في أغلب الولايات دار 2,090,000، كاين بعض الولايات أقل من هذا السعر. أما البيع يبيع لك ب2,130,000. أما سعر 100 أورو في أغلب الولايات اليوم دار ما بين 2,230,000 حتى 35 المبالغ الكبيرة، أما البيع 2,250,000.